فمن فوائدها وفرائدها أن الذكر والأنثى متساويان في العمل والجزاء، وصلتهما بالله تبارك وتعالى أن قاعدة التفاضل الشرعية التي يرتكز عليها تفاضل في دين الله هي العمل الصالح الذي يرضاه الله تبارك وتعالى. الأمر الثالث أن الإيمان يجب أن يصاحب العبد في كل مراحل حياته، لقوله تعالى: وهو مؤمن، فإن هذه الجملة هي صفة لأنها جاءت بعد نكرة. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيقول الله عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. هذه يا إخوة الإيمان قاعدة قرآنية مستمرة منذ بعثة محمد صلى الله عليه وسلم إلى قيام الساعة، بل هي مكررة في كل رسالة جاءت من عند الله تبارك وتعالى، وفيها من الفوائد والفرائد الأمر الكثير، نذكر منها ما يعيننا على فهمها وعلى تطبيقها وعلى أن نصل إلى نتائجها التي وعدنا الله بها في الدنيا والآخرة. فمن فوائدها وفرائدها أن الذكر والأنثى متساويان في العمل والجزاء، وصلتهما بالله تبارك وتعالى، لا فرق في التكليف الشرعي بين ذكر أو أنثى، فالنساء شقائق الرجال، ولذلك ما خطب به الرجال خطبت به النساء، إلا ما ورد في استثناء، هذا يخص الرجال وهذا يخص النساء، كما في بعض الأحاديث في صفة تذكير الإمام، فللنساء التصفيق وللرجال التسبيح، وكذلك ما ورد في أنه يغسل بول الأمة البنت التي لم تفطم، وينضح بول الغلام الذي لم يفطم، وأمثال ذلك في الفقه معروفة. والأمر الثاني أن قاعدة التفاضل الشرعية التي يرتكز عليها التفاضل في دين الله هي العمل الصالح الذي يرضاه الله تبارك وتعالى، كما بين الله تعالى في محكم تنزيله: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فالتقوى هي معيار التفاضل، والالتزام بالشرع هو ميزان التفاضل عند الله تبارك وتعالى. لا يفضل أحد أحدا بجنس أو بلون أو بلغة أو غير ذلك مما تعرضنا له في بعض الكتب في بعض الخطب، إنما يتفاضل الناس بتقوى الله عز وجل. الأمر الثالث أن الإيمان يجب أن يصاحب العبد في كل مراحل حياته، لقوله تعالى: وهو مؤمن، فإن هذه الجملة هي صفة لأنها جاءت بعد نكرة، وهذا يستلزم أن يبقى العبد ثابتا على دين الله حتى يأتيه اليقين، كما في قوله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. إخوة الإيمان، الحياة الطيبة هي في الحياة الدنيا تتصل بجميع جوانب الحياة، فتضمن الأمن في يومك والأمان في مستقبلك، وهذا ما يخشاه كثير من الناس، يفكرون في يومهم ويقلقون في مستقبلهم. فإذا سرت على منهج الله واتقيت الله
فقد ضمن لك الله الحياة الطيبة في يومك بالأمن وبالأمان في غدك ومستقبلك. إخوة الإيمان، العمل الصالح والإيمان قرينان لا يفترقان، فعلى المسلم أن يقوم بالإيمان ويقوم بالعمل الصالح، وقيامه بالإيمان والعمل الصالح يستلزم أن يقوم بدرجتي الإيمان الواجب والإيمان المستحب ليكون مقبولا عند الله تبارك وتعالى ويكون من أولياء الله تبارك وتعالى. وهذه الآية تبين قاعدة ربانية في الثواب والعقاب، أن الجزاء من جنس العمل، فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فمن أحسن العمل لقي حسن الجزاء وجزيل الثواب في الدنيا والآخرة. وأستغفر الله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فمما يروى في سبب نزول هذه الآية أن قوما من أهل الملل شتى تفاخروا فقال كل أهل ملة نحن أفضل، فبين الله سبحانه وتعالى أن خير الملل وأفضل النحل هو الإسلام، فهو الدين عند الله. إن الدين عند الله الإسلام، وهو الدين الذي ارتضاه ورضي لكم الإسلام دينا، وهو الدين الكامل الشامل. اليوم أكملت لكم دينكم، ومن ابتغى غير الإسلام دينا فلن يقبل منه، وهو دين جميع الأنبياء، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أبناء علات، دينهم واحد، أبوهم واحد وأمهاتهم شتى. أباهم واحد بمعنى أن دينهم هو الإسلام، وأمهاتهم شتى. أبناء علات دينهم واحد وأمهاتهم شتى، بمعنى أنهم أبناء ضرائر، يعني شرائعهم مناهجهم اختلفت، لكن العقيدة والدين هو دين الإسلام سبحانه وتعالى. نقول هذا في الرد على من قال أنه لا يجوز التفاضل في الأديان في أمر الدنيا، وإنما التفاضل يكون عند الله في الآخرة، كما قال شيخ الأزهر آخر هذه الأيام أن المفاضلة بين الأديان متروك لله سبحانه وتعالى، ونجيبه من قوله: فمن فمك ندينك، أن الله سبحانه وتعالى هو الذي فاضل بين الأديان وفضل عليها دين الإسلام، كما هو في محكم التنزيل وفي صريح السنة، فقال: إن الدين عند الله الإسلام. فهذا تفضيل من الله للإسلام على سائر الأديان، ودين الله واحد وأديان الشيطان شتى، فلا يجوز للعبد أن يختار دينا غير دين الله تبارك وتعالى. ثم قال الله تبارك وتعالى حاسما هذه المسألة في الآخرة: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه، أي من يبتغي غير الإسلام دينا في الدنيا فلن يقبل منه في الآخرة، وهو في الآخرة من الخاسرين. هذا وقد أطبق العلماء وجميع الفقهاء على أن دين الله تبارك وتعالى هو المقبول في الدنيا والآخرة، ومن أراد غيره فلا يلومن إلا نفسه. فلا تتأثروا يا إخوة الإسلام بما يقوله هؤلاء أهل البدع والأهواء من التمييع في دين الله ومن التضييع لدين الإسلام، فإن مناصبهم قد تغر من لا يفقه ومن لا يعلم، لكنها مناصب قادتهم إلى تفضيل الدنيا على الآخرة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاه، وأن يغفر لنا خطايانا في الدنيا والآخرة. وأقم الصلاة.